يا اهلا وسهلا بام زكي الغالية، نورتينا والله. بالمأهل تقبريني، شلونك شو اخبارك؟ اشتقت لك خيرات الله. قلت لحالي يا بنتي اشلحي ملايتك بين ما تساوي انت شاي، حاكم شوبت. اي معك حق، ما قصرتي والله. دخلك صار لي حصة ما شفت جوزك بالحاره، شو وينه؟ ابو شوكت ببيروت الله يسهل له. شفتي عمته اللي توفت من سنتين تقريبا هونيك الله يرحمها؟ ايه. هلا بعثوا له قال في شيء ضروري، ما بعرف، طلع وما لسه ما رجع. خير ان شاء الله. طب وشلون عم تدبروا حالكم؟ اخ يا ام زكي لا تذكريني، والله العيشة صايرة بتقرف. الله وكيلك الموت اهون من هالعيشه اللي عايشينها. يوه شو هالحكي لك بهيجه؟ عن جد رح ازعل منك، ثلاث ارباع العالم فقروا معترين، إيه الله يكون بالعون. بتعرفيني يا ام زكي، بحياتي ما فتحت تمي، كل عمري عايشه مع اب شوكت بالفقر والتعتير، بس هلا الوضع اختلف. طولي بالك تقبريني، والله معك حق. يعني بتعرفي فوق الفقر والتعتير عندي صبايا مثل القمر ولا حدا دق باب بيتنا. ايه صلي على النبي انت كمان وروقي، الله وكيلك ما خليت بيت الا وحكيت فيه عن بناتك وعن حلاوتهم وتهذيبهم. ايه كل هذا اللي عملتيه ولا حدا دق باب بيتنا، بتعرفي ليش؟ لاننا فقراء ومعترين. الزناجيل ما بيجوا لعنا اكيد لانه مو من مستواهم نحن، والفقراء والمعترين مثلنا الله يعينهم مو قدرانين يفتحوا بيوت. ايه بهيجة انت كمان طولي بالك، يعني لا تاخذيني، هن مو بناتك، بنات جوزك، لا تنحمقي كثير، بيجي نصيبهم ولا يهمك. لا يا ام زكي هيك بدي ازعل منك، ها؟ بنات جوزي هن بناتي، انا اللي مربيتهم، ولو شو هالحكي هاد؟ ايه طولي بالك بهيجة، والله ما حكيت شيء انا. هالسيرة ما بدي اياها تنفتح لا هون ولا بالحارة إذا سمحتي. خلص تكرم عينك. تفضلي. تسلم. أنا ما باكل حرام. بهيجي، ومين قال لك إنه أنا بدي طعميكي مال حرام؟ شو هدول يا أبو شوكت؟ من وين جايبهم؟ رزقة من عند الله. لا تقلي رزقة من عند الله، لتكون سارقهم. لا لا يا بهيجي، أنا فارس، ما بتعرفيني؟ أنا بحياتي ما بمد إيدي على الحرام. تنقطع إيدي التنتين ولا تاكلوا لقمة حرام. أنا أكثر وحدة بعرفك، بس يعني كل عمرنا معترين وفقراء. من وين؟ دخيل اسمه لهالرب. قلب حالنا من حال لحال وصار معنا مصاري. بدك تحكي لي قبل كل شيء من وين اجوا هدول المصاري؟ لأنه الفار عم يلعب بعبي. خايفة اتجوز عليكي؟ بصراحة؟ ايه؟ ايه. بهيجي، شو؟ انت أصيلة. انت بعد ما توفت زوجتي الأولى ربيتي لي بناتي، وما ممكن كافئك إلا بالمعروف. ما بستغني عنك، انت أصيلة، أصيلة يا بهيجي. معقولة طعميكي مال حرام؟ أو معقولة اتجوز عليكي؟ أو معقولة فكر بوحدة تانية غيرك؟ لا، حتى لو انقلب حالي لأغنى وأغنى وأعلى وأعلى، انت معي، انت سندتيني، انت كنتي واقفة معي بالسراء وبالضراء. مو فارس اللي بيتخلى عنك لك بهيجي. بكفي البنات حبوكي مثل أمهم، وانتي ربيتيهم بدموع عيونك، بعرف، وصبرتي علي، صبرتي صبرتي، وهلا وقت مكافأتك لك بهيجي. يعني أنا بعرف بيقولوا إنه الرجال إذا صار معه مصاري كتير بيتجوز على مرته، بيجيب وحدة صبية حلوة. انسي هالأفكار، انت صبية وحلوة، وبتعرفي شو بدي منك؟ شو بدك؟ تدعي لعمتي، تقولي لها روحي الله يرحمك. الله يرحمها، بس ليش ابن عمي؟ لقلك لك السر، هي عمتي اللي توفت من سنتين. ايه، على اساس عندها ولد وانا ما بيطلع لي ورثه. صح. عم بعثوا لي خبر روح على بيروت. بتعرفي تدينت دين مصاري لحتى اوصل لبيروت. ايه والله انا اللي بعرف. ورحت لهنيك، شو طلع؟ شو طلع؟ طلع اللي على اساس هو ابن عمتي. ايه، مو ابن عمتي، طلع ابن جوزها. يا رب. ايوه، يعني ورثة عمتك كلها صارت الك؟ لك مو بس هيك. شو كمان؟ هي على قد ما بتحبني. ايه؟ وانا لما كنت صغير كنت ساعدها. ايه؟ كتبت كل شيء باسمي. عن جد عم تحكي؟ لما راح هذا اللي على اساس هو ابنها. ايه؟ ياخذ الاملاك، طلعت مو باسمه، طلعت باسمي. مشان هيك بعثوا لي ورحت اخذت كل شيء. الله يرحمك يا عمتي. امين يا رب. معلش صليت. طولي بالك، مو هلا بالدنيا ليل. طيب ابن عمي. شو عملت انا؟ شو عملت؟ اخذت الملكانات والذهبات واجيت لعندك لهون مشان فرحك وفرح البنات. ابن عمي. نعم. بس بدي اسالك سؤال يعني. إيه؟ عداك العيب. حسبت حساب البنات بالهدايا؟ ولك اصيلة، لك ما قلت لك انك اصيلة؟ حتى هي ما نسيتيها؟ خلينا نفرحهم شوي، حرام. عامل حسابهم بكل شيء، مو بس هيك، عامل حسابهم انه الله يكتب نصيبهم. بتعرفي كنا خايفين وحاطين ايدنا على قلبنا انه ما حدا يدق بابنا. ايه والله. انه بناتي يعنسوا، مين بده يجي يدق باب الفقير المعتر؟ ولك حتى اللي مثلنا ما عم بيجوا لعنا كان. بس وعد يا بهيجة، من هلا ورايح ما رح تهدي من فتح الباب. دق دق، مين خطاب؟ ونحن مننقي على كيفنا. ونحن ما رح ننقي غير زينة الشباب. لكن اصلا بناتنا ما بيلبق لهم الا زينة الشباب. مربايين على الغالي، ولك هدول مربايين تربايتك الاصيلة. بنات ابو شوكت هدول. لا تنسي انه انت امهم الثانية، بهيجة مرته للفارس. احلى فارس بالدنيا كلها. الحمد لله يا رب، الحمد لله اللي قلبت حالنا من حال لحال. الحمد لله. هلا صار فيني اكل. الدهر زيدوا قهر حتى الفقير يصير.